السلام عليكم. معكم وهنا خديجة، رئيسة الكونفدرالية الوطنية للتعليم، والحمد لله جمعية أمهات وآباء وأمور التلاميذ. إنه موضوع شيق وموضوع كثير ما يقال فيه، ولكن هل فهمنا ما معنى هذه العبارات؟ هناك معطيات الأرقام وتحديات الواقع. أنا لا أرى أي تحدي للواقع. فعمري 65 عام و42 عام ديال لونسيلمون ديال التعليم. نحن دائما نعيش فهذا الكلام، يجب ان نفعل يجب ان نفعل. هناك مشاكل ملموسه اعطونا الحل. ما بالك ان السيد نائب رئيس هو كيطرح سؤال وهو كيمثلني انا. اذا انا كنتسنى من السي بريجه ولا السيد نائب رئيس هما يعطيوني واحد الحل، ماشي يطرح عليا سؤال انا كمواطنه. الا بغيتوا هذه الاجتماعيه تكون، هذه الدوله الاجتماعيه، نزلوا لارض الواقع، نزلوا سولوا الناس واش كاين شي حد عمره حنا خاصين، واش عمر شي حد في الجامعه جا دق عليك وقال لك اش خصك ولا زيد واش نقص؟ ما كايناش. اذا كيف يجب حل هذه المشاكل؟ نعيشوا الواقع المعاش ونعيقوا الواقع الملموس، لان هادشي ما بقاش فيه حتى كلام. سالات ايام الكلام وايام الحديث. هنا ملي ولدي عنده 5 سنين كيقول لي ماما سي با لوجيك. اش بغيتي تنتظر واحد عنده 65 عام وحنا كنبقاو غنمثلوا؟ كفانا من التمثيل وكفانا من هذا الاستهتار، انه لاستهتار كبير. الله يجازيكم بخير. الساكنه واعيه والامهات واعيات. يجب الحث على ان المراه المغربيه ليست في الصوره مع ابنائها. وكنتحدى اي من هذا المنبر وانا استاذه اللي دوزت 42 عام، كانت الام المغربيه رغم انها كانت تجهل بزاف اشياء ولا كانت تعطي الكثير، اما الان تعرف الكثير ولا تعطي شيء. شكرا متدخلين والله كنا عندنا حرقه، فاستسمح السيد حالي واستسمح لكل الاخوان الله يحفظكم لنا ومجيتكم على الراس. لكن الناس اللي دخلوا عطاوني الاسماء ديالهم والناس اللي ما دخلوش نصبروا. حنا هنا باش نخلقوا الحوارات. فالسيده الوزيره الله يجازيها بخير حضرت معنا ايضا، وانا مدروك بالوقت. السي بريجه مازال باغي يجاوب على واحد الحته صغيره وانا مدروك بالوقت، فغنمنح السي بريجه ونقول له ما تطولش. فهكا الميكروفون سي بريجه باش نخرج البرنامج ديالي، والا ساكون فاشلا في يعني خروجنا الى برنامج. شكرا على التسيير ديالك وعلى الا سمحتوا باذن الله هذا اللقاء ناجح ان شاء الله، عنده جميع الظروف ديال النجاح. انا غير تفاعل مع الاستاذ خديجه، 42 سنه هي في التعليم في قطاع نبيل، وقالت لنا انا والسي الحياه وحنا كنسولوا. حنا ما سولناش، حنا حيت حنا ماشي في المنصه، حنا تحت، حنا ماشي كنا في المنصه ديك الساعه الظهر. ولكن كيف ما كان الحال انا غنهضر على غنلخص كل شيء. غنهضر على 25 سنه او الربع الاول من هذا القرن الحالي، ربع سنه ديال التغيير، ديال التطور، ديال التقدم، ديال النماء وطنيا ومحليا وجهويا واقليميا، وهذه حقيقه. ونعطي امثله لمدينه الدار البيضاء. مدينه ديال الدار البيضاء اولا سيدنا الله يسر جا دار فيها اول خطاب ملكي في 1999 عندما تولى العرش، وقال في هذا الخطاب التاريخي المفهوم الجديد للسلطه. كان هنا في الدار البيضاء في 99. ثانيا جات وحده المدينه في 2003 2004 بدينا كنخدموا، درنا برنامج الاخوان معنا هنايا، برنامج ديال تنميه مدينه الدار البيضاء، واللي تسينا امام سيدنا الله يسر في 2014، وكان المبلغ ديالو 34 مليار ديال الدرهم. جات الولايه ديال الاخوان ديال العداله والتنميه هزوا من 34 مليار ديال الدرهم في اطار التجربه الثالثه 2015 2021 ردوها ل 38 مليار ديال الدرهم. حاليا في المجلس الحالي عندنا 40 مليار ديال الدرهم برنامج عمل الجماعه. دابا حاليا برنامج عمل الجماعه اللي كيمتد من 2022 ل 2027 فيه 40 مليار ديال الدرهم. ولا غنقولها لكم بالارقام اللي كان المنتخب المحلي قايم بالواجب ديالو، لا اغلبيه ولا معارضه. انا نعطيك امثله سهله وزوينه. 4 الخطوط ديال التراموال 600 مليار 400 مليار 700 مليار ما بيتهالش الرابع. نعطيك الباصواي، نعطيك البنيات التحتيه اللي كاينه دابا في الدار البيضاء. ما واش الدار البيضاء ديال 15 عام 20 عام هي ديال الدار البيضاء ديال دابا؟ شكون واضحين وتنهضروا مع الناس بالارقام
وكنهضروا بالمسؤوليات. حنا المسؤوليه قادرين عليها وكلنا مسؤولين، حتى المجتمع المدني راه مسؤول، راه المجتمع المدني مسؤول، والدوله مسؤوله، والجماعات الترابيه مسؤوله، والمنتخب المحلي مسؤول، والبرلماني مسؤول، وكلنا مسؤولين. ما نلوحوش المسؤوليه على واحد الجهه معينه، لان الدستور والقوانين والمسائل كتحمل. غنختم بواحد محور من محاور الدوله الاجتماعيه هو السكن. انت الدار البيضاء عارفه، حيت طوما كاين طوما، حيت كاين السويله، حيت كاين زراره، حيت كاين الحمايه المحمدي، حيت كاين لا نكمل لها، والحيت كاين ديال بنمسك، والحيت كاين ديال باشو، وكل هذا كيدخل في اطار الدوله الاجتماعيه. دابا حاليا اخر مره كنقول لك الدوله الاجتماعيه فيما يخص تدعيم السكن، اللي بغى يشري بطمه ب 30 مليون كتعطيه الدوله 7 مليون، واللي بغى يشري بطمه اقل من 70 مليون كتعطيه الدوله 10 مليون. وهذه مؤشرات ومسائل اللي كتبين الدوله الاجتماعيه، وان المغرب دوله اجتماعيه بامتياز. المغرب دوله اجتماعيه بامتياز. نزل الى التوصيات. والله يبارك راه الوقت، الله يرحم لك الوالدين. هذا الكلام جانب الانسان وجانب معنوي، لانه استشرف على الناس ونزل شوفها. شكرا لك. شكرا لك. يعني من خلال المشاريع اللي حطهم السيدنا في تنزيل الدوله الاجتماعيه عطانا بزاف الاوراش اللي هي كبيره، مثل المبادره التنميه البشريه، منها هذا المشروع ديال المليون الفضاء، منها يعني بزاف المشاريع اللي عطاهم السيدنا في تنزيل الدوله الاجتماعيه. ولكن السوق ديال التنزيل ديالهم من خلال السياسيين اللي عطاونا عده تجارب فاشله اللي ما غير مفهومه، واللي كنخافوا منه حاليا واللي غادي يزيد القدام، رغم ان السياسيين الحال عطاتهم الفرصه انهم يعطونا ويناقشونا، ولكن اللي كنخافوا منه هو المشاريع اللي كتعطي السياسيين، هو تكميم الافواه اللي كيخلعونا دابا من خلال هذه القوانين اللي كينزلوها، اللي دابا ولينا خايفين اننا نتكلموا في دولتنا ومن حقنا ان نتكلموا عن الفساد. يعني ما يمكنش ان واحد عنده مدرسه يوليو عنده 3، وكاين اللي عنده كلينيك يوليو عنده 3، ويخليوكش تهضر على الفساد. يعني هنا كاينه يعني واحد العرقله اللي غادي نخافوا منها حنا كفاعلين جمعويين في المغرب ديالنا، ولينا نخافوا من خلال هاد السياسيين اللي ما فهمناش هاد السياسه اللي جابوها منين جابوها. يعني هذا المشروع ديال تكميم الافواه يعني خاص المراجعه ديالو. شكرا بزاف وتحيه تقديريه للجميع من الرئيس شبكه وكاع الجنود ديال المؤتمر، تنشكرهم بزاف. انا سؤالي هو علاش باقي الفئه اللي ذوي الاحتياجات الخاصه باقي لحد الان مهمشه، والحوايج اللي قالوا ان داروا لهم انا بالنسبه لي مجرد فتات، يعني غير داك لي بونبون كيعطونا ناكلوهم باش نسكتوا ونقولوا راه صافي مزيان. انا بالنسبه لي هذيك لي بونبون اللي كيعطونا راه ضرونا في الدراس وضرب لينا السوسه. ثاني حاجه، علاش الامهات يعني اللي في المجال القروي او في يعني المناطق الغرب اللي عندهم اطفال كيعانوا من الاعاقه، علاش لحد الان حتى واحد ما توجه لهم وكيساعدهم لا معنويا لا ماديا لا ارشاديا لا والو؟ علاش الاشخاص في وضعيه الاعاقه باقي لحد الان خاصو يدخل للاداره ويقول لي الموظف طلب الناس عفاك يخلوك انت الاول، مع انه من حقه والاسبقيه عطاه الله سبحانه وتعالى وخصو هو دائما القدام. علاش لحد الان باقي اني الا بغيت نمشي للوبيطال خاصني نمشي نطبع هنا ونطبع هنا ونطبع هنا، وانا عندي هاد الجهد ديال هادشي كله باش نديرو؟ علاش لحد الان باقي اشخاص في وضعيه اعاقه مهمشين باقيين ما تعطيهمش التقدير والاعتبار اللي خصو يكون؟ واش حنا كائنات فضائيه او الناس اللي هما واخدين الامور ديالنا جايين من الفضاء وباغيين يطلعوا لنا؟ حنا كنموتوا على بلادنا وكنموتوا على ملائكنا، وعاش الوطن وعاش الملك. تعالى وبركاته. من خلال مداخلات الاساتذه الكرام مشكورين خرج خلاصه مفهوم الدوله الاجتماعيه، وهي نظام سياسي اقتصادي يهدف الى توفير الحمايه الاجتماعيه والرفاهيه للمواطنين من خلال توفير خدمات اساسيه.
وسؤالي هو كيف نفصل بين الدولة الاجتماعية والدولة الرأسمالية؟ وما هي التحديات التي تواجهها الدولة الاجتماعية في الوقت الحالي؟ وشكرا. كيف يمكن للدولة الاجتماعية أن تساهم في تحقيق العدالة الاجتماعية؟ ثاني سؤال ما هي البرامج الاجتماعية التي يمكن أن تقدمها الدولة لتحسين مستوى المعيشة للمواطنين؟ ثالثا كيف يمكن للدولة الاجتماعية أن تتعامل مع قضايا الفقر والبطالة؟ كيف يمكن تقييم نجاح الدولة الاجتماعية في تحقيق أهدافها الاجتماعية؟ شكرا للشبكة الوطنية للتنمية المستدامة ولجميع أعضائها الأساتذة وتحية عطرة للجميع. الدولة الاجتماعية على واحد الموضوع آخر شوية. الميكروفون نفسه. دابا إنسان دابا خص يتكون باش يكون اجتماعي. خص من 14 سنة خصو يبدا يكون اجتماعي، يخدم حداد، يخدم نجار، حتى يلحق 21 سنة وما تمكنش من الدراسة أو شي حاجة، كيكون معتمد على نفسه، لأنه هو الاعتماد على النفس. هادشي شكون اللي كنساهموا فيه احنا في المجتمع المدني أو كأمهات ديالنا، لأن كما كنقول لك كاين أسهل وسيلة. دابا هذا هو المشكل اللي واقع فينا، لأن التجربة ديال 69 من 69 وأنا كان في المجتمع المدني، الدراري اللي وصلوا كاع هما الناس اللي اعتمدوا على الرسل، لأن كتشوف كاع مثل الشركات اللي كاين في كلشي دوك الناس كتجروا كراس على كتافهم، كتجروا كراس هما اللي شدوا الشركات من الوالدين ديالهم عياو، بداو كيعتمدوا على دوك الناس، هما اللي ماتوا هما اللي صدقوا الشركة من عند الولاد ديالهم. وشكرا لكم. السلام عليكم. شكرا للإخوة المتدخلين. غير فيما يخص الدولة الاجتماعية، فاللي خصنا نعرفوا أنها ليست سلطة سياسية، بل هي عبارة على واحد العلاقة ما بين القيم الروحية والعدالة الاجتماعية. وهذا عشنا على عهد الرسول صلى الله عليه وسلم أن وحدة بيت المال الفقراء، ثم على عهد سيدنا عمر بن الخطاب أنه دار ديوان العطاء، ثم دار بيت للمسافرين، وكذلك على عهد سيدنا عثمان رضي الله عنهم جميعا أنه دار بيت سماه البيت التكافل للأزمات الاجتماعية. أما سؤالي فهو الإخوة، فهل يمكن أن نعتبر هل هو بين التصور والتنفيذ ديال البرنامج التنموي الاجتماعي الجديد من أسباب عدم التنفيذ ديالو هو البطء في إصلاح التعليم والصحة، ثم فيما يخص ضعف إشراك المجتمع المدني في هذا البرنامج هذا، وأخيرا هو التركيز على الدعم وليس على التمكين. وشكرا. على هذا المؤتمر جد جيد، وهذا الموضوع المهم الا وهو الدولة الاجتماعية. ونشكر الضيوف الكرام لأنهم أعطانا واحد الإضافة مضافة في جميع المجالات. شكرا لكم. فيما يخص الدولة الاجتماعية بأننا المفهوم ديالها وهي نموذج الحكم تسعى فيه الدولة لتحقيق العدالة الاجتماعية والاقتصادية لمواطنيها خلال التدخل في جميع المجالات. على سبيل المثال حنا نشوفوا التعليم، لأن لا بيبار ضر فيما يخص الصحة الأمر التعليم. حاليا دابا على نقولوا واحد الصورة فيما يخص دابا كان عندنا كان امتحان ديال البكالوريا. أنا جاني واحد الضرة في النفس ديالي فيما يخص الكومونتير ديال التلاميذ. أين هو الخلل؟ ملي كيخرج واحد التلميذ كيقول لك بأن هادشي واعر، هادشي قاصح، ما درنا والو، ولكن العام كامل اشنو كنديروا؟ واش الخلل في الاساتذه او في التلاميذ او في الاسره اللي ما كاينش واحد التربيه فيما يخص الاجيال القديمه، لانها غتحمل المسؤوليه عما قريب. انا باليه بان هذا الجيل القادم ما عندوش واحد الوعي بالمسؤوليه. وهل الدوله الاجتماعيه انها ما عطاتش واحد التعليم الاساتذه ولا التلاميذ،
وهذا هو الاشكال، هذا هو السؤال ديالي اللي بغيت فيما يخص هذا النطاق ديال التعليم. وشكرا جزيلا. تحيه وسلام لكم حضور الكرام. شكرا لكل فعاليات هذا اللقاء. صراحه احنا فرحانين بهذا اللقاء، حضور فعاليه المجتمع المدني والفعاليه السياسيه، لان المجتمع المدني قوه اقتراحيه وتشاركيه بفضل الدستور 2011 اللي وصلنا اعطانا اليوم وطن احتفال المجتمع المدني. تحياتي لكل الشرفاء والشركات هذا الوطن المجتمع المدني بالفضل والمشاركه في كل العالم. هذا اللقاء كنشكر الشبكه الوطنيه للتنميه المستدامه على هذا المؤتمر الجهوي، ومرحبا بكم عبد بن سليمان كيسمى اكبر ملعب لان المغرب يحتضن كاس العالم. حنا ما كنخليو حتى بلاد المغرب ضد الرعيه الصحراويه. انا الزوجه ديال الشريفه سعاد ديال اصلا ديال شركه مسيره الخضراء بن سليمان ابن سوالكان ابن الرباط، حنا غنموتوا على الوطن ديالنا. وهذا اللقاء صراحه لقاء ما بين المجتمع المدني والفاعل السياسي، لان المجتمع المدني خصو دعم، عنده افكار، راه كاين ناس كتشتغل بدون دعم، وحنا غنبقاو دائما تحت شعار خالد الله الوطن. شكرا.